Parc جيت ليه هنايا تيعطيو البيكالات فابور، كدير ال ID ديالك، la carte nationale ديالك وداكشي، وكتهز البيكالا اللي بغيتي. هانتوما شوفوا معايا البيكالات شحال من نوع ديال البيكالات. شوف هاد المجموعة ديال الدراجات الهوائية هنايا محسوبين على المقاطعه، اللي محسوب على هاد ال parc هذا، كيعطيوها فابور، ما كتخلص والو. عندك جوج سوايع في ايامات العاديه، وفي ال week-end ساعه، حيت كيكون الاكتظاظ، الناس كيجيو ياخذوا البيكالات باش وحده اخرين يستافدوا. هانتوما كاين انواع واشكال كما كتشوفوا. هاد البيكالات هادو اللي هادي ديال اللي عنده شي bébé يديرو من موراه ويشد هنا ويمشي به يدور وياه في هاد ال parc. كما غادي تشوفوا، هاد ال parc هذا فيه واحد الواد وشجار وداكشي زوين صراحه. نتوما غادي تشوفوا هادي بالنسبة للناس اللي بغاو يديروا sport، كياخذوا هادي وتمشيو كيمشيو يديروا sport. نشوفوا بحال دابا انا غناخذ هادي، شوفوا هادي كيفاش دايره. انا خديت هاد الكحله هادي، ولكن اللي كان معاك شي واحد طويل ما غاديش، غادي يتعذب، احسن خد شي وحده اخرى. خديت البيكالا جوج سوايع، كيقول جوج سوايع ورد عليهم. حنا غاديين مسركلين هاد المناظر الخلابه جميلة، انها جميلة. حتى الباسكيت. I don't use. I just sit. Help me, please. I can. Why? I'm comfortable. انتم الشباب ما كاينش حس ديال الوسخ ولا الميكا ولا الزبل، هادشي عندهم نقي صراحه. الكومي زوين هاد البلاصه. ها انتم الاشجار، الاطرق، الطرقات، الحياة. انت الشي بيضة يا وليدي، صراحة هادشي جميل. هانتوما كما كتشوفوا هاد البلاصة دي كاملة كتكون بالورد كتغطى، واحد المنظر جميل. شوف كالا حديده معلم كتكابري، ها تتفران وتبدا تزير بلا توري. شوف واي المنظر كي داير. شوف واحد النهار خدام. واو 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 واو، كام كام، واو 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 على النهار يا معلم. شي خطيرة، نهار واعرة. ما عندهاش بحال. نحطو الحديد. شوف اخاي، شوف اخاي، شوف اخاي، مياه العذبة خطير عندهم اخاي. شي خلينا، ما كاينش الوسخ، الوسخ اوبسو، الوسخ اوهو اوهو، الوسخ عندهم. كاين الميكا لا قراعي، داكشي خطير زوين. داكشي هاد ال parc هذا دايرينو بحال داكشي قديم كلاسيكي، فهمتي؟ انت غادي ما هنا الا الطبيعة زوينة الله. غادي نجلسو هنايا، غادي نقصيو هنايا. شوف قدام هاد الجو هذا زوين، هاد البلاصة هادي هنا حدا الماء، كير كير هذيك الناعوره، شي خطير معلم. منظر جميل زوين هاد كما كتشوفوا، الناعوره، البليصه، البيكالا، الحديد، راهي النعيره. شو هذيك دونفيل، الطيور المهاجره والقنطره. ما عندك ما تقول. الشعر تا هو مريقل، داكشي ناضي. خلينا عشيري. كما كتشوفوا هادشي نقي تبارك الله، هانتو كامل داكشي. You come back to. Why? It's good. كما كنقول لكم، شوفوا راه الجو ديال كوريا في هاد الوقيته اللي زوين. شوفوا كيفاش الاشجار والطبيعة والناس كتخرج. كما كتشوفوا. معايا الطبيعة ربيعه. ها انتم ال bike بيضر. هنا واحد الواد جيت في واحد الهبطه حيت غادي من فوق شي الواد شحال عامر. هنا سبحان الله، هنا في كوريا عندهم الماء بزاف. انا في الصيف عاد طيح عندهم الشتا. نهبط في هاد الهبطه هادي غادي عافط. شوف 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 الجو نقي. هانتوما شحال ديال الماء عندهم، تبارك الله عندهم الماء. هذا راه واد، هذا ماشي بحر. Swim here river. Cannot swim. Oh. إنه الجو جميل. عرفت؟ أوه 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 أوه. Can you take picture? تحت واحد القنطرة هنايا في الطريق ديال البيكالات. هادي ناضي. انتم كما كتشوفوا المنظر خطير جدا. هذا الورد هذا تيكبر، تضربو الشمس كيتفتح وكيطيح. المهم عنده واحد الوقيت على حسب المدن. البلاصة في الجنوب كانت فيها شوية الحرارة. OK ايوا صافي، مع دابا الطلعة الهبطه كتكون زوينة، ولكن في الطلعة راك عارف. المهم انا غادي ندي نرجع بيكالا لبلاصتها اللي عندهم. المهم درت ديك جوج سوايع تقريبا. انتما كتشوفوا الناس كتجري هنا، راه كاين فين تجري. ولا عجبك الفيديو ما تنساش تخلي واحد ال commentaire زوين باش لقيت شي بلايص زوينين نشاركهم معكم ان شاء الله.